مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد الذي سأركب فيه جمل أساسية في اللغة الفرنسية، الجمل التي يستعملها الفرنسيون، وذلك باستعمال تو أي كل أو جميع، وتستعمل للمذكر المفرد، وأيضا تو avec S، وتعني كل أو جميع، وتستعمل للمذكر الجمع. إذن هنا للمذكر المفرد، وهنا للمذكر الجمع، وسأشرح ذلك عن طريق الجمل وعن طريق تمارين. توت كل أو جميع للمؤنث المفرد، أي للمؤنث المفرد، وتوت اس وتعني كل أو جميع، وتستعمل المؤنث الجمع. لاحظوا معي تو avec S وتوت avec S للجمع، وتو sans S وتوت sans S للمفرد. إذن بالنسبة للمؤنث دائما تجد عند توت حيث لا نلاحظها عند المذكر. إذن سأحاول أن أقدم جمل وأشرح متى نستعمل تو والتو والتوت والتوت. إذن هذا الدرس ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية، les phrases de base en français، الدرس الستون. وقبل أن أبدأ الدرس لا بد أن أذكر من التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر. هذا البرنامج ستجدونه في خانة الوصف أو في خانة التعليق، أي هناك قواعد لتعلم اللغة الفرنسية، حوارات، جمل، مهارة النطق والسماع، القصص والنصوص. فقط اضغطوا على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق. وسأبدأ الدرس على بركة الله. إذن سأبدأ الدرس بتو، تو كل جميع، وهي تستعمل المذكر المفرد. مثال: يسار travaille tout le temps. ياسر يعمل طوال الوقت أو في كل وقت. أقول طوال لأن في اللغة العربية لن نقول كل الوقت، يمكن أن نقول كل الوقت، ولكن قلت طوال الوقت مكان كل، يمكن أن نقول كل أو طوال. ما يهمنا هنا أن le temps مذكر ومفرد. le temps هو الوقت مذكر ومفرد. le temps، لذلك استعملنا تو، t o u t، وتعني كل أو جميع أو طوال. إذن هنا travail يعمل، يسار travaille tout le temps، يسار travaille tout le temps. إذن هنا لاحظوا معي أن تو استعملناها لأن le temps مذكر ومفرد، مذكر le ومفرد. لم نقل les أو لا. إذن يسار travaille tout le temps، يسار travaille tout le temps. سأستعمل طوال لأنني أتكلم عن الوقت. عندما أتكلم عن الوقت أقول طوال أو كل الوقت. يمكن أيضا نستعمل توت، نضيف نضيف إذن أضفنا نقول يسار travaille toute مثلا la journée، la journée. إذن la journée مؤنث،
c'est un nom féminin اسم مؤنث لذلك أضفنا لي تو وأصبحت توت أي مؤنث المفرد مؤنث المفرد ونضيف لي تو إذا توت نستعملها للمؤنث المفرد ياسر travaille toute la journée ياسر travaille toute la journée لا وليس لا journée نقول توت أي توت تستعمل المؤنث المفرد وإذا حذفنا إذا أردنا أن نستعمل تو نقول مثلا le temps قلنا le temps ياسر travaille tout le temps ياسر travaille tout le temps أي ياسر يعمل طوال الوقت. إذن سواء أردنا أن نستعمل توت avec ونقول toute la journée أو نقول tout le temps أو نقول tout le temps. إذن توت للمؤنث المفرد والتو للمذكر المفرد. إذا أضفنا تصبح للمؤنث وإذا حذفنا تصبح للمذكر. إذا نحن تكلمنا عن المذكر المفرد والمؤنث المفرد. الآن سنتذكر عن المؤنث الجمع والمذكر الجمع. تو كل جميع للمذكر الجمع. إذا يمكن أن أقول tous les touristes ont le plan de Paris dans leur poche. إذن كل السياح tous les touristes لديهم le plan أي خريطة باريس dans في leur poche جيبهم. إذن تو للمذكر الجمع. إذن لي توريست وهو مذكر جمع لي توريست. السياح ont le plan de Paris dans leur poche لديهم خريطة باريس في جيبهم. يمكن أن نقول أيضا tous les hommes أو les garçons. Tous les hommes ont le plan de Paris dans leur poche. Tous les hommes ont le plan de Paris dans leur poche. إذن les hommes مذكر. Les hommes مذكر. les hommes الرجال. يمكن أن نقول النساء سأقول toutes سأضيف s. إذن toutes les femmes أتذكر عن المؤنث الجمع. toutes les femmes ont le plan de Paris dans leur poche. toutes les femmes كل النساء ont لديهم le plan الخريطة de Paris باريس dans leur poche جيب. إذن هنا توت للمؤنث الجمع. توت للمؤنث الجمع كل جميع. toutes les femmes ont le plan de Paris dans leur poche. toutes les femmes ont le plan de Paris dans leur poche. إذن توت هنا avec s. توت للمؤنث الجمع avec s. toutes les femmes ont le plan de Paris dans leur poche. إذا يمكنكم مشاهدي الكرام أن تستفيدوا أكثر بالتمرين الذي سأضعه في آخر هذا الدرس. سأشرح التمرين وسنستفيد إن شاء الله. إذا قلنا تو للمذكر المفرد avec t. تو avec s للمذكر الجمع. وتوت avec للمؤنث المفرد وتوت avec s للمؤنث الجمع. الآن سأحاول أن أقدم تمرين. إذن j'aime
هنا سنضع تو أو توت. le monde أحب كل العالم. هل سنضع tout avec T أم tout avec S أم tout avec E أم tout avec ES؟ لاحظوا أن هناك le هنا. اكتب في التعليق أي شخص تمكن من الجواب فليكتب في التعليق الجواب، وأنا سأحاول أن أشرح لكم الآن. إذا ضع بوز واكتب الجواب في التعليق. جيم أحب. جيم أحب لو موند العالم. لو موند العالم. لو موند مذكر، يمكن نقول أحب كل العالم أو أحب الجميع، معناه أحب الجميع. إذا جيم لو موند. لو موند مذكر، إذا سنقول تو. إذا تي أو يو تي. تي أو يو تي. جيم تو الموند. جيم تو الموند. إذا تو للمفرد المذكر. للمفرد المذكر لو موند وليس لي موند. لي موند. إذا سأمر إلى السؤال التالي. Les médicaments sont rarement bons. هناك كلمة ملونة بالأزرق، نقول tous les médicaments أو toutes les médicaments sont rarement bons. les médicaments هو جمع مذكر سالم. جمع المذكر سالم. إذا اكتب في التعليق، ضع بوز واكتب في التعليق هل نكتب tout avec S أو tout avec T أو tout avec E أو tout avec ES. إذا tous les médicaments sont rarement bons. tous les médicaments sont rarement bons. سنكتب tout avec S. سنكتب tout avec S. جميع أو كل. les médicaments الأدوية sont rarement أي نادرا ما تكون bon جيدة. tous les médicaments sont rarement bons. جميع الأدوية نادرا ما تكون جيدة. إذا اكتب الأجوبة في التعليق. هناك كلمة tout أو tout. les enfants sont heureux aujourd'hui. les enfants الأطفال. les enfants الأطفال sont هم heureux سعداء. heureux سعداء. les enfants sont heureux aujourd'hui اليوم. aujourd'hui اليوم. إذا les enfants جمع المذكر. إذا heureux لم نقل heureuse. toutes les filles sont heureuses. tous les enfants sont heureux. إذا هنا سنكتب tout للجمع tout avec S. إذا tout avec S. tous les enfants sont heureux aujourd'hui. جميع الأطفال سعداء اليوم. tous les enfants sont heureux لأن les enfants جمع المذكر، لذلك كتبنا tout avec S. كريم a mangé toutes أو tous les fraises. إذا أكل كريم كل الفراولة. a mangé أكل أي الماضي المركب le passé composé. les fraises هو اسم مؤنث أي جمع المؤنث. les fraises الفراولة. إذا هل سنستعمل tout أم tout avec S لأنه جمع. إذا اكتبوا في التعليق الجواب وأنا سأكتب الآن الجواب. إذا tout للمؤنث لجمع المؤنث كل. tout لجمع المؤنث نضيف ES. إذا T E S. كريم a mangé toutes les fraises. يمكن أيضا أن نقول l'ours a dormi tout أو toute la nuit. الدب نام طوال الليل أو كل الليل. إذا l'ours الدب a dormi أي نام a dormi toute la nuit. la nuit مؤنث اسم مؤنث. la nuit إذا مؤنث مفرد لا.
وليس لي وليس له. لا نوي إذن اسم مؤنث، إذن سنستعمل تو تي او توت. L'ours a dormi toute la nuit. L'ours a dormi toute la nuit. الدب نام طوال أو كل الليل. إذن حاولوا أن تركزوا معي لأنني أحاول أن أقدم لكم دروس بسيطة جدا وأبسط لكم الدروس. إذن تو للمذكر، تو للمذكر المفرد يعني واحد. تو avec اس لجمع المذكر، تو avec تي لمفرد مذكر، والتوت للمؤنث المفرد، والتوت اس للمؤنث الجمع. إذن بقي لي أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر، وهي عبارة عن مدرسة خاصة مجانية ستتعلم فيها القواعد إن ضغطت على الروابط وهي موجودة أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. ستتعلم القواعد والحوارات والجمل والنصوص ومهارات النطق والاستماع والقصص. إذن حاولوا أن تتابعوا برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. وأيضا يمكن لمن لديه مستوى متوسط أن يشاهد أيضا قوائم تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. وفي آخر القوائم ستجد قائمة الجمل الأساسية، وهي الجمل التي يستعملها الفرنسيين للتكلم باللغة الفرنسية. فحاول أن تتعلم أيضا أن تتكلم باللغة الفرنسية. ولكي تستمر القناة على تنزيل مثل هذه الفيديوهات ومثل هذه البرامج، حاولوا أن تساعدوها بالضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو. مثلا هذا الفيديو رائع يا سيد كريم، أو الضغط على اشتراك لمن لازال لم يشترك فليضغط على اشتراك وليفعل زر الجرس، فليضغط على زر الجرس. ويمكنكم أن تشاركوا الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. اضغطوا على مشاركة أو بارتاجي وشاركوا الفيديو مع الأصدقاء والأحباب لكي تعم الفائدة. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله.